شنو غادي نديرو اليوم؟ شي فيديو جديد. فيديو؟ ولكن الفيديو ديالاش؟ دير شي كيك. كيك؟ مزيانه هاد الفكره، يلا نبداو. يلا مع المقادير عندنا زلافه ديال القرعه الحمراء، كأس ديال الحليب، نصف كأس ديال الزيت، كأس ديال السكر، 3 كؤوس ديال الطحين، جوج خمارات، فانيا، وقريصه ديال الملحه، ومعلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه صغيره ديال السكينجبير. دابا نبدا معكم آية. كنسلو بيضات. كاسة البيضات. غتبدا معكم آية. On a un bol de citrouille, 3 verres de farine, un verre de lait, moitié de verre de huile, un verre de sucre, 3 œufs. Après, on a un sachet de sucre vanille. Il y en a 2 sachets de levure. On a un petit peu de sel, une petite cuillère de cannelle, une petite cuillère de gingembre. Maintenant, on vous laisse avec la préparation. هرسنا 3 البيضات تنحركو فيهم، خلطناهم. غنضيفو كأس سنيدة، غنخلو كلشي. يلا وغنضيفو هاد المليحة. تفعلها بس من بوحدها. ودابا نبقاو نحركو فيهم. مورا سنيدة غنضيفو فانيا، Un sachet de sucre vanille, ومن بعد غنضيفو الحليب، كأس حليب، un verre de lait. غنخلطو مزيان الحليب. Il faut très bien mélanger, c'est après qu'on rajoute les autres ingrédients. ومن بعد غنضيفو نصف كأس زيت، Et on continue à mélanger. غنضيفو القرعة الحمراء، زلافة القرعة Après, on الحمراء. va verser le bol de citrouille et on va continuer à mélanger. غنضيفو القرفة، On va ajouter maintenant le cannelle, la petite cuillère de cannelle. Ça sent hyper bon. سكينجبير، Et on va ajouter le gingembre aussi. وغنحركو مزيان. الدقيق غنضيفو 2 كيسان، حيت ما عرفناش واش هتكفي هذوك 2 كيسان ولا لا. On commence avec le premier verre de farine, on remet le deuxième et le troisième on le laisse pour voir est-ce que les 2 verres vont nous suffire ou pas. Et on continue à mélanger. وغنحركو مزيان. ومن بعد غنضيفو الخميرة، On met les 2 sachets de levure. غنعاودو من بعد ما درنا الخميرة غنعاودو نضيفو كأس ديال الفارين. Les 2 verres d'avant de farine nous a pas suffi. Du coup, on rajoute le 3e verre. Et on continue bien sûr à mélanger. وغنحركو مزيان. من بعد ما ولاتنا العجينة هكا هنديروها في بابي ديال ورق الزبدة. Après avoir cette texture-là, on va prendre notre recette et on va le verser dans ce moule. On a mis du papier cuisson et bien sûr avant on a mis du beurre. On l'a bien étalé pour comme ça ne colle pas. Du coup maintenant on va mettre la recette.
من بعد ما خفيناها في المول، من بعد غندخلوها طيب. Après l'avoir mis dans le moule, on va la mettre au four pour cuire, voilà. السلام عليكم. كما كتشوفوا اليوم الغزالات ديالي بجوج حضروا الوصفه. كما كتشوفوا تجي زوينه، اللون طبيعي ورائع، وتجي لك التكستور ديالها زوينه كما كتشوفوا وفتيتيه. بالنسبه للديكوراسيون كيبقى كل واحد والشكل اللي بغا. انا درت لها سقيتها بالسيرو، غير الماء والسكر طيبتهم شويه، وماشي سقيتها كلها، يعني هي بالشيته دوزتي على الواجهه. وبالنسبه لهاد الكرات فدرت 2 معلقات ديال القرعه الحمراء مع 4 المعلقات ديال الكوك مع 2 معلقات ديال العسل، وصوتيتهم في مقله، طيبتهم مزيان حتى تعلقوا، وجمعتهم ولويتهم في الكوك كما كتشوفوا هكا. كما كتشوفوا بسمه في التبصيلها درتها لها، ايه في التبصيلها ما درتها لهاش لحقاش ايه ما كتبغيش الكوك. ياك ايه. اليوم نوكلهم القرعه الحمراء في الكيك. نشوف واش تعجبهم، ومره جايه غنوكلها الكوك. كضحك بس ايه. يلا دابا نتذوقوا ونشوفوا واش غيعجبهم الكيك ديالهم اللي وجدوا. يا سلام. سي فري عجبكم؟ عجبت بزاف. شتي باش مزيان تخليو الدراري الحاجه اللي ما كيبغيوهاش هما يحضروها بشي طريقه زوينه ومختلفه، هكا يقدروا ياكلوها. عجبك؟ هادو كيجيو زوينين، هاد الحليوات اللي من الفوق تيجيو زوينين. بالنسبه اللي كيبغي الكوكو تيبغي القرعه كتجي مذاق زوين. صحتكم. شي حليلي فتا حتى فيهم ما ذوقاتني. تنضحك دابا ناخذ المورصه ديالي. شتي كتجي كما كتشوفوا فتيه وما كتمعلكه. انا اخذت البسمه طريف ندقت انا. غير ندير ما جايش باين كاع المذاق ديال القرعه ياك. ما بينش ليها، ما باينش نهائيا، تقول هيك وصافي. مش درتي في عاد وبنين. ياك ما جاتش باينه كاع القرعه بانها كاينه في الكيك. انا عاد دقتها صراحه ما بيناش كاع، وعطي واحد المذاق زوين ديال صراحه جديده لواحد الدرجه. جربوها جربوها. والله الا كنت خايفه ما ياكلوهاش البنات، لاقاش كنت عرفتي بلا خاص انا عطيتهم يصوبوا عارفين شنو فيها، تنقول محال ياكلوها ليا. صح لاباس عجباتهم. وكما كتشوفوا على لون تيجي فيها رائع، يعني مثلا تحطوها هكا في الكوتي مع مسمن مع القهوه مع هذا ويجي داك اللون هكا في الوسط، تيجي لون ديالها رائع ومختلفه تماما من الكيك العادي، مع داك المذاق ديال القرفه مع السكينجبير. عرفتي يجي واحد تخليطه زوينه. نتمنى تجربوها. يلا والى اللقاء في فيديو اخر. باي باي. ما تنساوش لايك والاشتراك ياك البنات. ما يلا تنساوش تدخلوا قناتنا ودعمونا بلايك. تشوفوا كاع الفيديوهات ديالنا ان شاء الله. باي باي. باي باي.